واحد السلام عليكم. اخواني والاخوات، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. خيرين صحيحه، كل شيء بخير، الوليدات العائله كل شيء في امان الله. نتمنى يا ربي كلكم تكونوا بخير وعلى خير. اشتقت الطبيعه بزاف وقلت علاش لا اليوم كاين الشميشه، علاش ما نرجعش للطبيعه ان شاء الله ونبدا باعز مكان عندي، يعني مكان معروف ديما كندير فيه الفيديوهات. فاكو شاف موالين الدار غاديين وبغيت يبيعهم. وشي يا ولدي دير لك رقد ترقد وصي. خليكم معنا ان شاء الله، الفيديو غادي يكون شيق جدا. ازقله تبوس لا تبوس. واحد الشجره هرس البرد، علاش اللي ما نستافدوش منها؟ العويد ديالها واقيلا كارم. لا ما كارمش. نشوفوا الخضر طابوا فيه الماء، الشير طابوا فيه الماء. هاد الكريفيطات عا كانوا شويه زايدين، وقلت علاش ما نشويش شويه. عرفتوا هاد السكومبي هذا لي زازياتيك الاسيويين كياكلوه بحال هكا بالجلوف ديالو. والله العظيم لو واحد عاد السيد الا كلاه بجلوفه. وكانوا جاو عندنا شي وقت، كانوا جاو عندنا شي سميتو التايلانديين كانوا جاو عندنا للدار البيت ديال هنا في بلجيكا، اصدقاء ديال العائله. وانا كنت خارج، وملي جيت نلقاهم في الصالون غير شفتهم وانا ندخل عندهم. قلت لهم ما غنسلمش عليكم. قالوا لي فين غادي؟ قلت لهم غنمشي نشوف الحيوانات ديالي، نمشي نشوف كلبين، نمشي نشوف ارنوب. قلت لهم نتوما راه تاتون عن الاخضر واليابس، قلت لهم نتوما راه تاكلوا العجب. بداو يضحكوا مساكن. قالوا لي لا ما تخافش ما نقربوش ليه. جربت وحده بغيت ناكل زعما بحالهم، ناكلها بقشورها. ما عرفتش كيفاش كيندغوا، كيفاش كيسرطوا، كيفاش واش عندهم معده ولا ماكينه الصابون. ما بغاش داكشي تندغ والو. كنا ناخذ على الماء والو. سبحان من خلقهم. تكلمت على واحد المدرسه ديال الكاياك، راه واحد جاي من بعيد ان شاء الله غيجي عندنا غنصوروه. راه باقي بعيد، واخا ندير الزوم ما غنجيبوش، راه بعيد جاي كيتشلبخ. غنحاول ندير الزوم، ولكن راه الصوره غتكون عيانه، سمحوا لي. ندير عليه الزوم ماشي مشكل. ها نتوما شفتوه راه جاي يقدف مسكين. ها هو قرب، ها هو داز من حدايا، ها هو غادي. راه تبارك الله، راه واحد السيد راه كبير شويه في السن، مي تبارك الله راه خدام. والله العظيم راه غادي مزيان. ها هما واحد جوج العفاريت، هادو جايين واقفين، كيديروا السيرف واقفين. بغينا نمشيو نديرو واحد الاطلاله. فالكو قلت لي ما تحركش، غيبقى تما ما يتحركش، راه بعيد عليا على هاد القنطره اللي كنتلاح منها. هاد البلاصه اللي كنطلع منها، وهاد البلاصه راه كانت فيها واحد الطنجيه هنا. انا نوريكم التصويره ديالها. واحد الطنجيه قديم هنا. فالكو راه هو باقي في بلاصتو، راه هو كيتسمع ما تحركش. هاي كوغ راه هو جاي يجري، ها هو جاي من هنا، ها هو جاي هو يخرج دابا.
ناري مشى تحت القنطره. يا العفريت راك بوبيي غلطتي على العنوان، طلع من لي بوبيي دوسمون سلام دوسمون هسي بوبيي في لو تور ابوا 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 هذه هي ابوا ما شخشي غوفيان. غنديرو واحد اطلاله في خاطر خويا حمام الزينه الزاجل خويا مهدي. انا خاي مهدي خويا العزيز عنده قناه في الفيسبوك وقناه في اليوتيوب، تحيه ليه من هذا المنبر كذلك. انت معقر هكا الدوره خاي المهدي، ها انت ما عرفنا واش طاجين ولا بوصله ولا ما عرفتش والله. خاي المهدي من الصباح وهي كدور كتقول لي ها الشرق ها الغرب. شاد العفريت ديالي نضاضري. ابو عمر توكل ربي الحمام. عنده واحد ابن ديالو عمر ابن ديالو تيقول لي بابا بغيت الكلب بابا بغيت الكلب. ايوا السي عمر داك كنتي كتسمعني يا ابني، خاصك ضروري تسمع من الاب ديالك، تكون متفوق في الدراسه وان شاء الله الكليب غير يربيه لك الاب ديالك. راه قال لي ان شاء الله غير يربيه. صافي السي عمر. اوكي عمر مع السلامه عمر. هذا هو الطويجين ديالنا بالسمك. وما كرهناش دائما اي واحد يكون معنا والله العظيم، اي اخ او اخت يكون معنا والله ما كرهناهم. حتى كتشوفوا غير انا والوليد وداك اكيله راه في الاخر راه كيكمل كلشي. اكيله ها هو دار لسانو شتيه راه كيتشهى عايز الطاجين تا هو بحالي. هذا ما كان. وصلنا لهذا الفيديو اللي نتمناه يا ربي يكون نال الاعجاب ديالكم، وسلام الله عليكم.